السلام عليكم خوتي، كي مزيان؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نشوفوا ماذا قال الاعلام الجزائري عن وليد الركراكي. اعطونا like، subscribe، على الجرس باش يوصلكم كل جديد. نشوفوا la vidéo مع بعض. زي الله يسهل على كل واحد. نبيل معلول démissionna في l'aller. شوف الرجاله، الركراكي واش قال لهم؟ كون ما نلحقش. كون ما نلحقش، لا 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 لا. la Coupe d'Afrique. قال لهم لازم نلحق، لو كان t'élimina في demi-finale ما نعاودش نولي حتى المغرب، استقيل. قال لهم. قدم الاستقاله. شكون هذا؟ ركراكي وليد. وين لحق الركراكي هذا؟ لو كان يلحق demi-finale Coupe d'Afrique في نوفمبر في Côte d'Ivoire في شهر janvier، c'est un échec، ما لازمش t'élimina في demi-finale. هذا اللي دا المروك demi-finale Coupe du monde في قطر، وهذا اللي البرازيل تكى عليها. قال لهم لو كان ما لحقش demi-finale نحط la démission لتم، خلاص terminé. 17 ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي c'est pas les meilleurs. ان c'est pas les meilleurs وبالدليل. ديروا l'enquête تاعكم trop. c'est pas normal chaque match يتبدلوا les. هذه زوج صح. ثالثا، ما نتكلموش كيفاش مين داروا les entraîneurs، ماشي على هذا تاع 17، beaucoup d'entraîneurs ça fait X temps باش ي travaille لسيادهم. يخدموا لسيادهم اللي يهدموا الكره الجزائريه. زوج، هنا y a plus d'honnêteté. نروح لك دوكا، تكلمت نتاع المالي، هل المالي عندها les moyens كيما l'Algérie؟ مستحيل. السينيغال نفس الشيء. politiquement elle est شويه instable، les problèmes وكذا. بصح في المالي خويا، انت تكلمتوا على le centre تاع ساليف كايتا. ساليف كايتا، لو كان تروح ما تصيبش ال centre في القمه. ما كاش، صح. تروح انت يا رحت انا شفت. تاخذ les centres اللي عندنا حنايا من سيرايدي وروح هذوك تاع زمان برك. احسن بكثير. بزاف. شفنا اليوم انا وياك بوركينا فاسو. بالعقل بالعقل بكردوان. بصح في المالي كي يقعدوا يشوفوا les joueurs. هذا المحلل غاضب عن l'équipe المنتخب الجزائري، عن l'équipe ديال اقل من 17 سنه اللي تقصات. ما كيتكلمش بنفاق عن المنتخب الجزائري مليح والمنتخب l'équipe المغربي لا ماشي مليح، لا، كيتكلم بصراحه وكيتكلم عن وليد الركراكي بالله وليد الركراكي مدرب كبير. نشوفوا واحد الفيديو ديال واحد صحافي جزائري، الصحافي جزائري كيبحث غير على دوك الاشخاص اللي كيبغيو يديروا الفتنه ما بين المغاربه والجزائريين. normalement دوك الاشخاص هادو على ما بان لي انا كيبحث عليهم وكيسولهم وكيقول لهم شنو تقولوا، دوك الناس اللي باغيين الفتنه عاد كيدير معاهم interview. هاد الاشخاص هادو كيتكلموا بسوء عن المغرب، ماشي بحال هاد المحلل هذا بن شيخه اللي كيتكلم بصراحه شنو دار وليد الركراكي وشنو دار l'équipe المنتخب المغربي. كيتكلم عن المنتخب المغربي كمنتخب ديالو، كيتكلم عليه ك l'équipe المنتخب ديالو. صراحه تحياتي ليه. دابا غادي نشوفوا هذا الصحفي الجزائري، هذا الشابه الجزائري ماذا تقول عن l'équipe المنتخب المغربي. شوفوا la vidéo. Bon، جاز افتتاح bien، جبنا فنانين عالميين كيما سولكينغ، جبنا جاز مليح، جاز خير من شي ناس لو داروا يكلاشو فينا ويدونا في التراث تاعنا، داونا كلش العفسه اللي تكون عندنا تاعهم، ما فهمناش حنايا كلش تاعنا، جميع عفسه راكم دايرينها في بالكم تاعكم c'est تاعنا حنا، الجزائر حنا العالميه خير منكم، وكم على بالكم شكون بلا ما نجبدوا الاسم. Voilà et puis voilà، افتتاح جاز مليح و très bien. واش راح دير؟ ما شحال نقول لك انايا، ماشي niveau خلاص. المهم حنا on est mieux، حنا خير منهم في كلش حنايا، في البالون، سواء في البالون سواء في كلش خير منهم، كلش خير منهم. حابين يعيشوا حياتنا، حابين ما فهمناش. ربي يهديكم المراركه، خطيكم منا parce que حنا بزاف fort عليكم. كما شفتوا الخوت، هذا الصحفي الجزائري ولا غير خوت كيما هاد الصحفيين هادو ما راهمش يبحثوا عن ما هو الواقع اللي كيكون واقع vrai، يبحث غير على دوك الناس اللي باغيين يقولوا كلام بسوء على المغاربه. كما شفنا هادو المحللين من قبل كيتكلموا بصراحه، كيقول لك ماذا قدموا المغاربه وشنو داروا المغاربه، وكيتكلم كيقول لك كيلعبوا بانجاز وكيلعبوا في رجلهم ويلعبوا. لكن هذا الصحفي هذا ما باغيش يشوف الناس اللي كتقول الصراحه، ما باغيش يشوف المحبه من بين المغاربه والجزائريين، كيبحث على هاد الاشخاص هادو اللي كيديروا الفتنه ما بين المغاربه والجزائريين. كما هذه. ما عارفاش حتى اش راه تقول، ما عارفه لا بالو ولا حتى شي حاجه، ما تفهم والو في البالو. على ما شفت انا في هذا الفيديو هذا ما تعرف حتى شي حاجه، لا ما عندها حتى شي علاقة بالبالو. وجا سقساها وكتكلم عن هذوك اللي هوك، عن المغاربة وباغيين يديروا لنا وحنا خيار منهم ودرنا منهم. ما غاديش نقولوا l'équipe المنتخب الجزائري ماشي مليح ولا l'équipe المغاربة افضل منه، لا لا، حتى l'équipe المنتخب الجزائري عندها وفي رجلها و l'équipe مليحة وتلعب وقويه، لكن ما تجيبش، ما تقارناش l'équipe المنتخب المغربي مع الجزائري حاليا، وما تقارناش بالله راه حنا افضل عليكم وعندنا وعندنا وعندنا. هادشي لا علاقه، ما عندوش حتى شي علاقة بالبالو، ما عندوش حتى شي علاقه. هذا كيبغي يخلق الفتنة ما بين المغاربة والجزائريين فقط، ما عندوش حتى شي علاقة بالبالو. هو كيسقسي هكذا وهي تقول له هكذا، ما زعما انا ما عمشت هذا الفيديو هذا ما عنده حتى شي علاقه. هذا الشخص هذا محب الفتنة ويجري غير الفتنه، محب العداوة بين المغاربة والجزائريين، ما كيبحثش على شي حاجة ما هي بالصلح وما هي بالاشقاء ما بين المغاربة والجزائريين. كيبحث هذا الشخص هذا عن العداوة وعن الفتنة ما بين المغاربة والجزائريين. حنا ضد كما هاد الاشخاص هادو. هذا ما عندوش حتى شي علاقة بالصحافه، ما عندوش حتى شي علاقة بالاعلام الجزائري نهائيا. يا الخوت، هذا هو الفيديو ديالنا، موعدنا في فيديو ان شاء الله، وبارطاجينا هذا الفيديو وانتم البارطاج وما تنساوناش تعطونا رايكم في التعليق عن هذا الفيديو. تهلاو في راسكم.